بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب الأرباب يا مفتح الأبواب الرحمن على العرش استوى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهو الفتاح العليم. يا علي يا عظيم والله على كل شيء قدير. وصلى الله على خير خلقه محمد. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.